بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وهنكمل كلامنا عن اتهامات الأرثوذكس والكاثوليك للبروتستانت بالتحريف. في البداية، لو انت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، أو لو انت مهتم بالقضايا الفكرية المعاصرة ومواضيع الإيمان والإلحاد، أو لو انت مهتم بالإسلام بشكل عام، يبقى انت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل حلقاتنا الجديدة. طبعا المادة العلمية اللي احنا بنتكلم عنها في هذه الفيديوهات متاخدة من البحث بتاع الأخ أبو عمار الأثري، ربنا يحفظه ويبارك فيه، عامله عن البروتستانت تحرف الكتاب المقدس، أو اتهامات الأرثوذكس والكاثوليك للبروتستانت بتحريف الكتاب المقدس. هنا حاطط عنوان: يوجد 1400 تحريف وتغيير في ترجمة مارتن لوثر زعيم البروتستانت. وبيقول: أحصى القس الكاثوليكي أثناسيوس سبع الليل التحريفات والأخطاء في ترجمة مارتن لوثر زعيم البروتستانت، فوجدها 1400 تحريف. تعمد تغييرها لموافقة عقائده الجديدة والإضعاف من عقائد الكنيسة الكاثوليكية التي انشق عنها. فهنا ده المرجع نفسه: وقد أحصيت تلاعبات وتغييرات لوتيروس في النص الإلهي في توراته، فوجد عددها أكثر من 1400 تغيير وتحريف. وبعدين بيقول: وحيث أن الشرح يطول بي لو أردت أن أبين تلاعب كل واحد من مخترع المذهب الجديد، أي مذهب البروتستانت. هو بيقول إن البروتستانت بشكل عام عمالين يلعبوا في النصوص يعني ويحرفوا في الكتاب المقدس. لو أردت أن أبين تلاعب كل واحد من مخترع المذهب الجديد، أي مذهب البروتستانت، في الكتاب المقدس، فأكتفي أن أعين للقارئ الكتب التي يجد فيها شهادات البروتستانت أنفسهم على ما أجراه من التغيير هؤلاء المحرفون. مرجع تاني للأنبا غريغوريوس أسقف البحث العلمي في الكنيسة الأرثوذكسية. الكلام ده من كتاب مفهوم الإيمان في المسيحية، صفحة رقم 44. وزي ما قلت قبل كده، هتلاقوا تحت في وصف الفيديو رابط الوثائق المعروضة، وهتلاقوا على المدونة أغلفة المراجع كلها، وهتلاقوا الصفحات اللي تم الاقتباس منها، وهتلاقوا أيضا في صفحة المدونة تفريغ الاقتباسات كلها مع الإشارة بالتفصيل الاقتباس ده منين. فهنا بيقول: وقد أحصيت تلاعبات وتغييرات لوثيروس في ترجمة التوراة، فكانت أكثر من 1400 تغيير وتحريف، حتى أن كذا أحد أصدقاء لوثيروس ومن زعماء الثورة البروتستانتية يقر بأن توراة لوثيروس قد أفسدت كلام الله. هو غالبا ده نفس اقتباس أثناسيوس سبع الليل يعني. هنا كاتب عنوان: تحريفات لا تحصى في ترجمة الفان دايك العربية. مرجع آخر للأب يوسف فان هام اليسوعي، كشف التلاعب والتحريف في مس بعض آيات الكتاب الشريف، قرينا منه قبل كده. بيتكلم عن عدد التحريفات يعني. بيقول: هذا وإذا ما أخذنا بتعداد مثل هذه التحريفات والتلاعب لضاق بنا المجال، لأنهم استندوا على التحريفات بلوغا لمآربهم فمدوا يدهم تلاعبا. يعني هو عايز يقول لك ان التحريفات كثيرة جدا جدا، لان البروتستانت كانوا بيقيموا دينهم اصلا على هذه التحريفات علشان يثبتوا صحة مذهبهم يعني. هنا كاتب عنوان: ترجمة الفان دايك فيها زيادة ونقص وينطبق عليها وعيد يوحنا الرسول. برضو نفس الكتاب اللي احنا لسه قاريين منه بتاع يوسف فان هام اليسوعي، كشف التلاعب والتحريف في مس بعض آيات الكتاب الشريف. بيقول: فإننا لا ننكر على البروتستانت أمانتهم بترجمتهم وطبعهم هذا الآية وفاقا للنسخة الأصلية، لكنهم إن كانوا قد تركوا الآية على صحة نصها، فإنهم مع ذلك لم يعبأوا بما ضمنه فيها يوحنا من الوعيد والتهديد، إذ قد ارتكبوا الأمرين معا، أي الزيادة والحذف المنهي عنهما كل النهي من التلميذ الحبيب، على أنهم لم يتلاعبوا فقط بالمعنى، بل إنهم حذفوا وزادوا على المتن المقدس كلما رذل كلام الله ضلالهم وضاد تعليمهم. يعني هو عاوز يقول إن كل ما كان يجي نص في الكتاب المقدس ضد العقائد البروتستانتية، البروتستانت كانوا بيحرفوا هذا النص. طبعا النصوص اللي هو بيتكلم عنها في سفر الرؤيا يوحنا اللاهوتي هي اللي موجودة في آخر سفر الرؤيا لإصحاح 22 من العدد 18: لأني أشهد لكل من يسمع أقوال نبوءة هذا الكتاب، إن كان أحد يزيد على هذا يزيد الله عليه الضربات المكتوبة في هذا الكتاب، وإن كان أحد يحذف من أقوال كتاب هذه النبوءة يحذف الله نصيبه من سفر الحياة ومن المدينة المقدسة ومن المكتوب في هذا الكتاب. الاقتباس بيقول
بيقول ان البروتستانت لما جم يترجموا هذا النص ترجموه مظبوط، لكن هم ما اخدوش بالوعيد اللي موجود في هذا النص، فالوعيد اللي في النص ما ردعهمش عن التحريف. وانا اتذكر كويس قوي بارت ايرمان لما كان بيتكلم عن تحريف الكتب السابقة، الكتب القديمة، كان بيقول ان ما كانش فيه قوانين بتحفظ حقوق الناشر وحقوق المؤلف وحقوق النسخ وهكذا. فبالتالي هو كان بيقول ان من الطبيعي جدا ان ممكن لو انت نشرت كتابك هذا يحرف، وما كانش فيه اي وسيلة المؤلف كان ممكن ياخدها علشان يمنع الناس من تحريف كتابه الا انه يخوفهم بالله، يقول لهم لو انتوا اضفتوا حاجة على كتابي ربنا يا رب يحط عليكم، ولو شلتوا حاجة يا رب ربنا يحذفكم كده، يعني يخوفهم بدعاء. فالشخص التقي ما يحرفش الكتاب، هو ما كانش يملك غير كده. طبعا بارت ايرمان ضرب اكثر من مثال على هذه النصوص اللي بيتم وضعها في اخر الكتاب او في بداية الكتاب كتخويف للقارئ انه يحافظ على نص الكتاب وما يحرفوش، ومن ضمن الامثلة اللي ذكرها نصوص سفر الرؤيا. وبالتالي واضح جدا ان هذا المرجع الكاثوليكي بيفهم هذا النص بنفس الطريقة، ان هذا النص معناه عقوبة للي يحرف، والبروتستانت حرفوا، فبالتالي هم مستحقين لهذا الوعيد اللي موجود في سفر الرؤيا. هنا كاتب عنوان ترجمة الفان دايك مخالفة لأصول اليونانية ومعتمدة على أسوأ المخطوطات. طبعا دي قضية المفروض انها معروفة عند كل النقاد، لكن المفروض ان لما البروتستانت في السياق التاريخي لما جم يترجموا الكتاب المقدس للغات الحديثة، اللغة الانجليزية والفرنسية والالمانية وفيما بعد اللغة العربية، ما كانش لسه عندهم نقد نصي وما كانش لسه عندهم اكتشافات اقدم المخطوطات وهكذا. هو هنا بينقل من كتاب القس اثناسيوس سبع الليل متفرقات في المذهب البروتستانتي، والكتاب ده منشور سنة 1894 ميلادية، وعجيب جدا ان يتكلم عن هذا الموضوع، وواضح جدا ان ظني كان في محله، لان اثناسيوس سبع الليل اللي كتابه من 1894 يعني بعد ترجمة الفان دايك بحاجة بسيطة. انا لسه مراجع علشان اتذكر التاريخ، ترجمة الانجيل بالعربية عام 1866 ده لما نشروا ترجمة الفان دايك، فهو بالتالي اثناسيوس سبع الليل ده 1894 والتانيين 1800 حاجة و60، يعني هو كتب هذا الكتاب بعد الترجمة العربية بحاجة بسيطة. لكن المقصد في النهاية ان برضو ما كانش عنده فكرة النقد النصي، هو اخره كان عنده النص اليوناني التقليدي اللي هو النص المستلم، واتهامه للبروتستانت ان هم خلفوا هذا النص. ما كانش يعرف وقتها ان في نص يوناني معتمد على أسوأ مخطوطات وفي نص تاني يوناني معتمد على أقدم مخطوطات، فبالتالي العنوان ده غلط. الاقتباس نفسه بيقول ايه؟ وعلى ذلك فعيب على البروتستانت الذين يدعون العلم والفهم في الكتاب ان تفوتهم معرفة ما ذكر، وعار عليهم ان يحرفوا الكتاب المقدس عن معناه الحقيقي خلافا للنص الاصلي اليوناني الذي يقولون انهم نقلوا عنه ترجمتهم الجديدة. فبالتالي هو بيتكلم عن ايه؟ النص الاصلي اليوناني. هو في حاجة أصلا اسمها النص الأصلي اليوناني؟ لا مفيش، النص الأصلي مفقود، هم ما كانش لسه عندهم المفاهيم دي. كتاب تاني في غاية الأهمية وتعتبر من الدراسات الحديثة في الموضوع بتاع غسان خلف، أضواء على ترجمة الفان دايك. هنا بيقول ايه؟ الاقتصار على النص العربي. تقتصر الملاحظات الواردة في هذا الكتاب على تنقيح النص العربي لترجمة البستاني فان دايك، ولا تتطرق إلى القراءات المختلفة للمخطوطات اليونانية الأصلية. لقد تبعت ترجمة البستاني فان دايك النص اليوناني المسمى النص المقبول الذي جمع مخطوطاته اليونانية العالم إيرازموس ونشره في سويسرا عام 1516. فبالتالي العنوان اللي كاتبه هنا الأخ أبو عمار ما كانش المفروض يحط تحتيه اقتباس أثناسيوس سبع الليل، كان مفروض يحطوا فوق هذا الاقتباس اللي هو بتاع غسان خلف، اللي فاهم بقى ايه ترجمة الفان دايك العربية دي لما رجعت لنص يوناني، النص اليوناني ده عبارة عن ايه. فهو هنا فاهم ان في حاجة اسمها النص المقبول او النص المستلم، ده عمله واحد اسمه ديسيدروس إيرازموس. اتكلمنا عن الموضوع ده في مدخل الى دراسة الكتاب المقدس، وان ديسيدروس إيرازموس استند على مخطوطات في غاية السوء. فهنا بيقول بنى إيرازموس النص اليوناني
الثاني الذي نشره للعهد الجديد على مخطوطات يونانية يرجع تاريخها إلى الفترة الممتدة من القرن 11 إلى 14، متأخرة، مخطوطات متأخرة جدا مش مبكرة، لذا تعتبر مخطوطات متأخرة. وحيث إن أيدي النساخ قد تداولتها جيلا بعد جيل، طبعا الكلام ده حصل في كل مخطوطات الكتاب، لكن هو عايز يقول لك إن كده بيحصل أخطاء أثناء عملية النسخ. لكن الفكرة بقى إن أنا لو عندي مخطوطات من القرن ال11 وال15 أكيد حالها هيكون أسوأ بكتير من مخطوطات من القرن الرابع والخامس. بنتكلم عن فرق حوالي 1000 سنة. وحيث إن أيدي النساخ قد تداولتها جيلا بعد جيل، فإن نصوصها تعتبر أقل نقاوة ودقة من المخطوطات اليونانية الأقدم، والتي تعود إلى القرون المسيحية الأولى، اللي أغلبها يعني ثالث برديات ورابع بتبتدي تظهر نسخ كاملة بقى. لكن برضو في نقطة في غاية الأهمية، فكرة إن ترجمة الفان دايك اعتمدت على نص مقبول أو نص مستلم، والنص ده رديء في حد ذاته، ده مش غلط من البروتستانت او مش عيب فيهم، ده اللي كان متاح ليهم عشان يترجموا عنه. لكن الفكرة ايه بقى؟ ان هم لما جم يترجموا من النص المقبول حرفوا في الكتاب. دي اتهامات الارثوذكس والكاثوليك للبروتستانت، وده معنى كلام اثناسيوس سبع الليل، ان هو بيعتبر هذا النص المقبول، النص المستلم، هو النص الاصلي، رغم ان زي ما بيقول غسان خلف ان هذا نص رديء جدا. لكن اثناسيوس سبع الليل بيعتبر ان ده هو النص الاصلي، فلما البروتستانت ترجموا منه حرفوا في الترجمة. البروتستانت تحذف 7 أصفار من الكتاب المقدس، وده اشهر تحريف عمله البروتستانت بحسب اتهامات الارثوذكس والكاثوليك، اللي هي الأصفار القانونية التانية. وعاملين في سلسلة اثبات تحريف الكتاب المقدس اكتر من فيديو اتكلمنا فيه عن هذا الصراع، البروتستانت بيقولوا ايه والارثوذكس والكاثوليك بيقولوا ايه. لان البروتستانت لما بيحذفوا هذه الأصفار ما بيقولوش هي كده عافية، الأصفار دي مش عجبانا احنا هنحذفها، بيستعرضوا بعض النقاط وبيستعرضوا بعض الأدلة على أساسها ان هذه الأصفار بحسب تقديرهم ما تستحقش تكون ضمن أصفار الكتاب المقدس. فهنا الأخ عمار مرة تانية جايب من كتاب القس أثناسيوس سبع الليل متفرقات في المذهب البروتستانتي، الجزء الثاني صفحة رقم 39. سبع الليل ده بيقول الآتي: وهذا الحذف هو افتراء ظاهر وتلاعب بين في كلام الله، وكان الواجب عليهم أن يرهبوا سخط الله القائل في خاتمة الكتاب، اللي هو نصوص رؤيا يوحنا اللاهوتي: إن كان أحد يحذف من أقوال كتاب هذه النبوة يحذف الله نصيبه من سفر الحياة ومن المدينة المقدسة ومن المكتوب في هذا الكتاب. وإن لم يرهبوا سخط الله فكان الواجب عليهم أن يستحوا من الناس. شوف يعني خلوا عندكم دم، يتخافوا ربنا يتخافوا الناس، ما كانش مفروض تعملوا كده بأي طريقة يعني. ليه بقى هو بيقول كده؟ لأن الناس بحسب السياق التاريخي كانوا عارفين هذه الأصفار القانونية الثانية، واتكلمنا عن الموضوع ده زي ما قلت، إن البروتستانت لما جم يحذفوا الأصفار القانونية الثانية ما حذفوهاش مرة واحدة، كانت في الأول طبعا الأصفار القانونية الثانية محطوطة في وسط أصفار العهد القديم عادي جدا بحسب الترتيب، والنسخ الكاثوليكية بتعمل كده لغاية النهاردة. بعد كده عملت إيه بقى؟ عملت زي الترجمة العربية المشتركة اللي فيها الأصفار القانونية الثانية. بعد ما العهد القديم خلص بحسب ترتيب البروتستانت 39 سفر، بيعملوا زي ملحق ما بين العهد القديم والعهد الجديد، بيحطوا فيها الأصفار القانونية التانية. ده برضو اللي حصل تاريخيا، يبقى الأصفار القانونية كانت من ضمن الكتاب، وبعد كده عملوها ملحق ما بين العهد القديم والعهد الجديد، وبعدين عملوا ايه بقى؟ راحوا حذفينها خالص، بقوا بيطبعوا الكتاب المقدس من غير الأصفار القانونية التانية. ولو عايز تقرأ الأصفار القانونية التانية ممكن تشتريها ايه؟ في ملحق لوحده. وده الحال في دار الكتاب المقدس حاليا، يا اما هتشتري الترجمه العربيه المشتركه اللي فيها الأصفار القانونيه الثانيه، اللي هي العربيه المشتركه اللي عليها علامه صليب، هتلاقي ان الأصفار القانونيه الثانيه في ملحق ما بين العهدين، او ممكن تشتري الأصفار القانونيه الثانيه لوحدها. فهنا بيقول لك: وان لم يرهبوا سخط الله فكان الواجب عليهم ان يستحوا من الناس، لان حذفهم هذا مضاد لكل الشعوب المسيحيه ولتعليم الكنيسه وللآباء الذين قبلوا هذه الأصفار واقروا بكونها جزء من الوحي الإلهي. طبعا الكلام ده اي كلام فاضي. فكرة ان كل شعوب الكنيسة متفقين على ان الأصفار دي ضمن الكتاب المقدس، يا ابني انت اسمك أثناسيوس سبع الليل. أثناسيوس نفسه، أثناسيوس القديس البابا بتاع مجمع نقيا، ما كانش بيقبل الأصفار القانونية التانية ان هي من الأصفار الموحى بها من الله. ففكرة ان انت تشتغلنا وتقول ان الأمة كلها كانت متفقة، لا، هم الكاثوليك كانوا متفقين، وزي ما قلت كانوا بيطبعوا هذه
هذه الأسفار ضمن الكتاب المقدس. اقتباس البابا شنودة المشهور ده احنا قريناه أكتر من مرة قبل كده. نقرأ من كتاب تاني للأب يوسف فان هام اليسوعي، كشف المغالطات السفسطية ردا على ما أشهره حديثا أحد خدمة البروتستانت كذا كذا ضد الأسفار الإلهية. فهنا بيقول إيه؟ إن جماعة البروتستانت بحذفهم الأسفار القانونية الثانية قد مسخوا الكتاب المقدس ونزعوا الوديعة الإلهية المؤتمنة عليها بيعة الله المقدسة، إذ أنها قد استلمتها من السيد المسيح ورسله الكرام. طبعا هذا الادعاء ليس عليه دليل، لكن المفروض أن البروتستانت يوافقوا على هذا الادعاء، وهي دي القضية اللي أنا قلتها في الفيديو اللي فات. هو احنا جبنا أسفار العهد القديم منين؟ وجبنا أسفار العهد الجديد منين؟ ومنين عرفنا أن الأسفار دي أصلا كتب مقدسة؟ من التقليد الكنسي، التسليم جيل لجيل اللي هم بيدعوه، اللي بدايته من السيد المسيح ورسله الكرام. فرغم ان هذا كلام ليس عليه دليل ولا يستطيع ان يبرهن على ان السيد المسيح ورسله الكرام قبلوا الاسفار القانونية التانية زي ما هم بيقبلوه دلوقتي الارثوذكس والكاثوليك يعني، لكن البروتستانت ما ينفعش يعترضوا وإلا هيهدموا التقليد، ولو هدموا التقليد يبقى هدموا الدين. هنا بيقول مزيد من الشهادات على تحريف البروتستانت للكتاب المقدس. جايب من الترجمة الكاثوليكية طبعة الآباء المرسلين اليسوعيين، لكن طبعة سنة كام بقى؟ 1937، طبعة قديمة من الترجمة اليسوعية. هنا بيقول لا يخفى أن جماعة المبتدعين من الشيعة البروتستانتية منذ دخلوا البلاد السورية ما زال جل همهم مناصبة الإيمان الكاثوليكي. شيعة ونواصب، يا سلام. ثم أنهم لم يكتفوا بذلك حتى مدوا أيديهم إلى الأسفار الإلهية بالتحريف والحذف وترجموها إلى اللسان العربي ونشروها على تلك الحالة المحرفة يعني. وبعدين بيقول فإنه لم يؤثر التقاعد عن مقاومة أولئك المبتدعين وتفنيد أضاليلهم وأكاذيبهم فيما اجترأوا به على كتاب الله عز وجل من محو آيات وحذف أسفار منه برمتها وتلاعبهم فيما بقي منه بتحريف كلماته وإفساد معانيه، ولا سيما الشواهد التي تستند إليها العقائد الكاثوليكية، وتطاولهم بعد ذلك كله بالقدح في تلك الأسفار حين ادعوا أن الأسفار القانونية الثانوية ليست من الكتاب الكريم وإنما هي كتب لفقها الناس. كلام قوي جدا يعني، بيبين صراع حقيقي كان حاصل ما بين الكاثوليك والبروتستانت. مرجع آخر أبناء الكنيسة الكاثوليكية، الكنيسة الجامعة ردا على صخر الشك وجواب الكنيسة الأرثوذكسية، بيقول وقد ألف أصحاب هذه البدعة الوخيمة تأليف كثيرة ينيف عددها 30,000 كتاب تحتوي على اعتراضات ووعظات مآلها الطعن في الكنيسة الكاثوليكية، فحرفوا الكتاب المقدس وزيفوا التواريخ واقترفوا الكذب على البابوات. هنا النص اهو، فحرفوا الكتاب المقدس وزيفوا التواريخ واقترفوا الكذب على البابوات. الكتاب بتاع يوسف فان هام اليسوعي كشف التلاعب والتحريف، في بداية الكتاب في المقدمة بيقول أما بعد فهذه إيضاحات جلية البيان واكتشافات ساطعة البرهان عن تلاعب وتحريف آيات كتاب الله الشريف في ترجمة البروتستانت كانت ممن دعوا أنفسهم إنجيليين فداسوا أقطار سوريا. وبعدين كاتب فمن جملة ما أذاعوه من الضلال ونشروه من المحال هي وريقات أنكروا فيها بعض أسفار كتاب الله العزيز وقالوا أنها غير منزلة ولا موحاة، ولذا حذفوه من كتاب طبعوه ونشروه وأذاعوه مدعين أنها غير قانونية، الأسفار القانونية التانية طبعا. برضو الأب يوسف فان هام اليسوعي كشف المغالطات السفسطية بيقول جماعة البروتستانت قد مسخت كتاب الله إذ حذفت منه أسفارا برمتها، لا بل وإنهم قد تلاعبوا بغيرها وحرفوا معانيها. وبعدين هنا كاتب عنوان تحريف البروتستانت متعمد وهذه هي الأسباب. كيرلس بهنام بني الدرة النفيسة في بيان حقيقة الكنيسة. هنا الاقتباس المفروض بيرد على حد يعني، وبعدين بيقول وإذا وجد في الكتب المقدسة آيات جليلة تدحض تعاليمه الفاسدة
فكان تارة يحذف منها ما يستريب منه، وتارة يزيد عليها ما يظنه نقصا بمقتضى آرائه. وهنا واضح ان الكلام ده عن مارتن لوثر. وبعدين جايب اقتباسات من كتاب الأب يوسف فان هام اليسوعي اللي هو كشف التلاعب والتحريف. كاتب: أما قد علم القارئ باطلاع على هذه الآيات التي قد اختارها الإنجيليون بتحريفهم بأن ما قصدهم إلا إلغاء ما استندت عليه العقائد الكاثوليكية، فإنهم بما اصطلحوا عليه من التعبير والتقديم والتأخير والتبديل والتغيير زعموا سلب الأسلحة من أيدي بيعة الله المقدسة وتبرير أضاليلهم لدى عامة المؤمنين وتأييد افترائهم على بيعة الله الحق. يعني تحريف من أجل نصرة العقائد البروتستانتية وإضعاف العقائد الكاثوليكية، على أنهم قد غيروا الألفاظ الوضعية بألفاظ ملتبسة وفضلوا الترجمة الكاذبة على الصحيحة الكاثوليكية، كما ترى في ترجمتهم لفظ تقليد في العدد الثاني. ومتى كانت العقيدة واضحة حذفوا اللفظ الدال عليها، كما في تحريفهم آية بطرس. طبعا النصوص دي الأخ هيجيبها فيما بعد. هنا الاقتباس بتاع القصة أثناسيوس سبع الليل من متفرقات في المذهب البروتستانتي. الراجل ده له أسلوب عجيب. فاسمع أيها القارئ ماذا صنع البروتستانت تعزيزا لهذا التعليم، وكيف قد حرفوا الكتاب المقدس حتى لا يكون مضادا لتعليمهم. بيتكلم عن النص بتاع بطرس، هنتكلم عنه فيما بعد. تقريبا بيكلم حد يعني، فبيقول له: أتعلم ماذا عمل البروتستانت في هذه الآية؟ اسمعوا أيها المسيحيون، اسمعوا كلكم واحكموا على البروتستانت وعلى خبثهم، إنهم قد حذفوا من هذه الآية اللفظتين اللتين لا توافقانهم وهما بالأعمال الصالحة، وأسقطوهما من النص الإلهي في ترجمتهم، وقد تركوا المعنى ناقصا، وهاك هذه الآية في ترجمتهم الجديدة كذا كذا. فما قولكم يا قوم في هذه الجسارة؟ وكيف أمكن البروتستانت أن يحذفوا كلمتين من الكتاب المقدس؟ للأسف الأخ عرض اقتباس هنا وما ذكرش الصورة بتاعته أو ما حطش الصورة بتاعته. هنا المفروض المرجع من الصفحة رقم 61 متفرقات في المذهب البروتستانتي. هنا في البداية بيتكلم عن تحريف معين، وحيث أن البروتستانت لا يهضمون التقليدات كذا فقد حرفوا الآية اللي مش عارف مين. بعدين هنا بيطرقع لهم شوية وبيقول الآتي: إنه عار على الدين المسيحي وجود أناس مسيحيين يمدون يد التلاعب على الكتاب المقدس الذي يعتقدون أنه كلام الله، ويبدلونه ويغيرونه ويحرفونه على حسب هواهم وأغراضهم وأميالهم الشخصية وتأييدا لتعاليمهم الفاسدة. طرقع إلسع. طبعا الكلام ده ما بينطبقش بس على البروتستانت، لا، بينطبق على المسيحيين طوال التاريخ المسيحي. الأرثوذكس هم كمان عملوا نفس الكلام، واحنا اتكلمنا عن الموضوع ده بالتفصيل في فيديوهات إثبات تحريف الكتاب المقدس. هنا الأب يوسف فان هام اليسوعي في كتابه كشف التلاعب والتحريف بيبين نقطة مهمة، إن التحريفات دي مهمة. فبيقول الآتي: ثانيا، فقد لاح للقارئ الحبيب أن الآيات التي حرفها البروتستانت ليست بآيات لا يعتمد عليها، إذ أنها أخص الآيات التي أبان الله بها في كتابه الشريف، أخص الحقائق الكاثوليكية. فهو بيقول لك هم قاصدين يحرفوا النصوص دي علشان النصوص دي بتبين عقائد كاثوليكية معينة. وخلي بالك في النقطة دي بالذات، النصوص اللي الكاثوليك بيستدلوا بيها على خصائص كاثوليكية معينة، زي رئاسة القديس بطرس على سائر الرسل، وهنتكلم عن الموضوع ده بعدين. لما بنيجي عند النصوص دي اللي هي خصائص كاثوليكية، يعني الأرثوذكس ما بيقروش بيها ولا البروتستانت بيقروا بيها، تجد ان الأرثوذكس بقى وقفوا جنب البروتستانت، احنا معاكم. الكاثوليك هم اللي بيحرفوا علشان يثبتوا عقائدهم. تيجي بقى عند أماكن تانية متعلقة بالكهنوت ومتعلقة بالتقليد ومتعلقة بالكنيسة، الأرثوذكس والكاثوليك مع بعض في هذا الموقف. فتلاقي الأرثوذكس بقى بعد ما كان بيهاجم الكاثوليك في رئاسة بطرس، يقوم واقف مع الكاثوليك ضد البروتستانت في مسائل التقليد والكهنوت والكلام ده كله. وبعدين بيقول ثالثا إن التحريف الذي ارتكبه إنجيليو بيروت لم يكن على ما بيناه في فاتحة هذا المجموع على سبيل الصدفة والاتفاق، بل عن قصد خفي، على أنه أولا قد مس آيات عقائدية أنكرها البروتستانت. يعني هم قصدين في نصوص معينة يحرفوها.
الموضوع مش صدفة يعني. آخر اقتباس هنقراه في هذا الفيديو، عشان إن شاء الله في الفيديو القادم هنبتدي نتكلم عن نصوص بعينها عليها الصراع ما بين الكاثوليك والبروتستانت. لو الأرثوذكس متفقين مع الكاثوليك في المسألة، الأرثوذكس هيقفوا معاهم. لو الأرثوذكس مش متفقين مع الكاثوليك في المسألة، هيقفوا مع البروتستانت. فهنا كاتب النصوص المحرفة في ترجمة الفان دايك البروتستانتية أو في ترجمات البروتستانت بشكل عام. أثناسيوس سبع الليل بيقول الآتي: إن من أراد أن يعرف ما هي التحريفات التي وضعها البروتستانت في الطبعة العربية الجديدة، فعليه أن يسأل على التعليم البروتستانتية الجديدة المخالفة لتعليم الكنيسة. إيه هي تعليمهم الجديدة؟ طب هم بيستدلوا بإيه على تعليمهم الجديدة؟ دور بقى على استدلالاتهم. هو بيقولك هتلاقي هنا التحريف، فيجد أن في كل ما اختلف فيه تعليم البروتستانت عن الكاثوليك، اختلف فيه أيضا ترجمة البروتستانت العربية الجديدة عن النص الحقيقي الموجود في الأصل وفي كل الترجمات القديمة. وأول نص هيتكلم عنه النص اللي بيتكلم عن رئاسة بطرس، أو بمعنى أصح النص اللي الكاثوليك بيستدلوا بيه على رئاسة بطرس. أنا سأكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. لو حاز الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجابني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، وبشكر بشدة كل اللي بيدعموا القناة على موقع باتريون. لو عايز تبقى واحد من داعمي القناة، هتلاقي رابط الموقع بتاع باتريون تحت في وصف الفيديو. لا تنسوني من صالح دعائكم، وكمان لا تنسوا الأخ أبو عمار الأثري من صالح دعائكم. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.